شوف انا جايب لك اربع عطور، ضيف علينا الخامس الاقوى بالثبات وبالفوحان وبالاطراءات والتميز، 2-2 على الاطراءات بالجملة من ميزون كريفيلي. اول واحد عندك hibiscus، ورد دمشقي، شيء راقي فخم واداءه قوي، وكل الناس اتفقوا على انه حلو، اداءه قوي ومميز. العطر الثاني عندك العنبر، البارحة استخدمته واطراءات من ناس ذواقه بالعطور وكلش حلو، ثبات الثاني يوم فواحه تحسه انه بالملابس فواحه، شمه بالغرفة. العنبر كلهن اداء extrait de parfum. الثالث عود ماراكوجا Erba Pura مع Ambre Nomade، ضيف عليهم passion fruit والجلود، ترند 2023، كلش حلو للجنسين وتقدر تستخدمه بليل الصيف اذا انت بلندن. والرابع عندك الباتشولي، من اجمل انواع الباتشولي، هنا راح تشمها باداء extrait de parfum غير مزعج غير منفر وللجنسين كلش حلو، استخدمت ذني. ضيف عليه هنا الخامس عود stallion اللي هو اصدار هارودز او لندن ال exclusive، هنا شي ثبات فوحان جمال راحة، فكرته مختلفة. عود stallion كلش راقي بس شتوي، مو صيفي. العطر تحس انه هو جافي، يحتاج اجواء باردة ممطره. دار مبدعه، دار niche فرنسية ميزون كريفيلي داخل العالم العطور بقوة. صراحة اسعارهم انا اشوفها جيدة، الزيوت عندهم حلوة، دا تبدع الامانة. ممكن اقتني من عندهم العطر العنبر، عود stallion، hibiscus، هذني ثلاثة حلوة. ماراكوجا ممكن، لكن ال hibiscus ما يتفوت جميع الفصول. وشكرا لحسن الاستماع، ولا تنسون تتابعوني ولا تنسون تتعطرون قبل النوم.